أعوذ بالله من الشيطان الغوي اللعين الرجيم. أفضل الذكر، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. هاي بمن نزلت؟ نزلت بطلحة، لأن طلحة قال إن مات محمد، هكذا، إن مات محمد أتزوج عائشة إنها ابنة عمي أو إنها بنت عمي. عيني نزلت آية. ليش هو العشق انتهى؟ ما انتهى العشق، العشق ما انتهى، العشق بعد وفاة النبي، بعد وفاة النبي بعد أكثر من 20 سنة، ها عيني، وياه هي لزمت القيادة، قيادة الجمل، وكتف بكتف مع طلحة، كتف بكتف مع طلحة، عاشقها، عاشقها. يا أمة المليار، يا أمة المليار، عندما يعني تعرفون أنتم بأنه هو توعد بزواجها، وكان يعني يتوعد بزواجها، ليش؟ غير عاشقها، غير يحبها. يعني معقولة زوجة نبي، زوجة نبي واحد يحبها وعاشقها، ها، ويتوعد بزواجها وتبقى تستمر ويا العلاقة؟ زوجة نبي وأزواجه أمهاتهم، وأزواجه أمهاتهم، لك أمهاتهم حرمة النكاح، حرمة الزواج من بعده، حرمة الزواج بحياته. ما يجوز واحد يتزوج زوجة نبي، حرمة نكاح. أزواجه أمهاتهم، خابصين أم المؤمنين عائشة، أم المؤمنين عائشة عشيقها، ها عشيقها واللي يحبها، استمرت العلاقة أكثر من 40 سنة. ليش 40 سنة؟ يعني اعتياده هو من زمان حابها، هو من زمان حابها، ها عيني، ومن بعد ما توفى النبي أكثر من 25 سنة هو يحبها، يعني علاقة مستمرة دائما، عشق عشق. ها أمة المليار، يا هاي أنتم من أمة المليار؟ يعني معقولة مشلبين بهاي العاشقة، مشلبين بهاي العاشقة، هاي العاشقة، ها عيني، أنا ما أتهمها بالزنا، لا تقولون اتهمها بالزنا، لكن تعشق عشق، عتها لمن، لمن عتها، لمن ذنوب عتها هاي العاشقة، ها عيني. هي لو ما عاشقة، لو ما عاشقة ما كلبت وياه، كان طردته، كان ما سمحت له، كتف بكتف وياه بالقيادة، بالجمل، بالجمل، كتف وكتف، ها مثل مليار، مليار، مليار ايش؟ مليار.